سهرية ليلة كانت حلم، كانت حلوة برشا، كانت تتويج الفترة كبيرة من العمل ومن التعب بالنسبة لي، يعني أكثر من 12 سنة carrière، الحمد لله رب العالمين. اليوم غنيوا معايا الناس غنية معايا، فرحانة بهم برشا، فرحانة بعد غياب تنجم تقول قداش من سنة على مهرجان كرتاج من 2010. السهرة هذه بالنسبة لي هي جميلة جدا وفرحانة بها، ونقول أكيد ميرسي للناس الكل اللي حضروا، ميرسي للناس اللي يعني عملوا زادة مجهود كبير في انتشار خبر السهرية وفي دعمها. ميرسي لكل شخص من الأمن، من الحماية المدنية، من الناس اللي كانوا فعلا ليلة ساهرين، بتقنيين، للمسؤولين، الناس الكل اللي كانوا ساهرين الليلة على الأمن وعلى أنه تمشي السهرية في أحسن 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 ما يكون، وفعلا مشيت في أحسن ما يكون. نشكر برشا زاد كيف ال fans اللي جاوني من كل بلاد، من برشا أماكن من تونس الكل. نشكر اللي قاموا بال look متاعي أنا، Espace ماغي أماني، مكياج وشعر، الفنانة الكبيرة بدور اللي هي فعلا فنانة في تصميم الأزياء. نشكر الناس الكل اللي وقفوا معايا اليوم، وفرحانة برشا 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 بيكم. أماني بعد festival كارتاج فما برشا خطوات، فما أغنية تونسية قاعدة تتحضر توا باش تهبط في single، باش تتصور، باش تهبط طبعا في القنوات العربية الكل كيما عودت الناس اللي يحبوني. فما ألبوم إن شاء الله قريب قاعدة نخدم فيه، سجلت أكثر من 80% منه، ألبوم مخلط ما بين مصري وما بين خليجي وتونسي. فما برشا تحضيرات، فما إن شاء الله مشروع قائم توا حاليا في أنه نكون متواجدة في مهرجان الأوبرا المصرية طبعا، وهذا شرف كبير ليا وخطوة كبيرة زادة نعتز بها، وبرشا جديد إن شاء الله، وبرشا تعويض على الغياب ولا الفترة الزمنية اللي غبتها على الناس اللي يحبوني. نقول لكم نحبكم برشا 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 برشا، وديما تابعوني وديما أحضروا لي خاطرني أنا نموت عليكم. أماني spécial.